السلام عليكم، أزول فلاون، ما زلنا هنا في مدينة وجدة. يعطيك الصحة خونا، يعطيك الصحة. voilà، ما عندكش واحدة la taille وحدة؟ لا la taille واحدة. يا هكا باه نقوى شوية. ها؟ باه نقوى شوية، نديرو فيهم الحجار داخل وكل شيء. يا c'est bon كيما هاك؟ والله زينين. هيا بارك الله فيك خويا. voilà، جبنا ساشيات على بالكم باه نقوا شوية قدام الدار. على بالكم هذا الدار. بارك الله فيك. ها اتهلا صحة. رانا في السوق هنايا، شوية نقوا قدام الدار. على بالكم العجب، على بالكم باللي هذه الدار كيما الرب تاع الجزائر في الخارج، ما باغيين باللي العالم يضحك علينا، فهمتوني ولا لا؟ voilà، انا اتصلت بالقنصليه الجزائرية، رحت لهم قلت لهم voilà شوية نقوا، قلت لهم صحيح، قلت لهم نقوا شوية، نقوا شوية. اتصلت فاني مع السلطات هنايا، قالوا لي لازم يلاقي لنا برية من القنصليه باه ينقوا، وان شاء الله ينقوا، ان شاء الله ينقوا. déjà نقاو plusieurs fois، وعلى بالكم باللي هنايا n'importe qui يجي لي هنا يوسخ، donc لازم نسيبو حل. Il faut qu'on trouve une solution définitive. على هذا الشيء قلت لهم لازم نشري هذه الدار ان شاء الله، نقلبها متحف، ومن بعد on va trouver une solution هاك تبع ربي. donc là symboliquement نقوا قدام الدار هذيك، وان شاء الله من بعد يديروا واحد الباب هكاك الناس ما يدخلوش فيها وما يزيدوش يعمروها الزبل حاشاكم. voilà، دوكا دوكا، voilà، surtout راهي جاية قدام الجامع، تشوفوا بعينيكم devant une mosquée. et voilà، شحال قلت لهم déjà شحال مرة هما يتلاقوها مساكن، mais à chaque fois كان الناس يجوا يوسخوها. c'est pour ça لازم نسيبو حل، faut qu'on trouve une solution définitive. voilà، دوكا دوكا، voilà، parce que ما راناش باغيين باللي يضحكوا علينا في العالم. voilà، c'est pas لازم نسيبو حل، il faut trouver une solution. voilà، دوكا دوكا. en tout cas وجده ما شاء الله، ها ما شاء الله. voilà، دوكا دوكا، الحمد لله راكم بخير. voilà، نرجعوا للبلاصه تاعنا الاولى. Voilà, vous avez vu, c'est un peu dommage, hein, de voir la poubelle partout dans la maison d'un président algérien. ما جاتش قاف. voilà، هذه هي. Ça fait mal au cœur، على بالكم القلب يضر، القلب يضر كي تشوفوا la différence بين ال château تاع سويسرا تاع 50 مليون، 50 millions d'euros. Et quand vous voyez ça ici, ça fait mal au cœur، على بالكم. هيا بسم الله. بسم الله بسم الله. اللي يخاف من الوسخ مكن له هي. هيا بسم الله. Alors vous avez vu. شوفوا شوفوا شوفوا. Comment؟ Pourquoi je ferme le téléphone؟ لا لا، خلينا نقي، خلينا نقي، لا لا، خلينا نقي normal. لا لا، سمحوا لي، لا اسمع، اقلع يدك، اقلع يدك، اقلع يدك. خلي، اسمح لنا. علاش pas le droit؟ خلي نقي. لا، je suis un citoyen algérien، من حقي نقي الدار تاع الرئيس الجزائري. ماشي ديالو، ماشي ديالو. ماشي ديالو. اللي تيجي. ماشي ديالو. اللي تيجي. J'ai les papiers، j'ai les papiers. Il faut lui J'ai les montrer- papiers, il faut voilà. lui montrer J'ai où- les papiers, je les ai amenés البلدية. خليني نحكي normal. Monsieur، اقلع اقلع كرعيك، خليني نحترمك. S'il vous plaît. خليني نحترمك. خليني نحترمك. ما تخلوناش تبهدلونا في العالم. لا، ما بهدلناش. راكم باغيين تبهدلوا الجزائر في العالم؟ راكم تبهدلوا لا، كنبهدلوا. الجمهورية الجزائرية في العالم؟ خليني نقي. مانيش باغي توسخوا الصورة تاع الجزائر في الخارج. هيا خلونا نحترمكم، خلونا نحترمكم، خلونا نحترمكم، خلونا نحترمكم. Il faut bien écouter ce que هذه ال sachet تاعي، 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 هذه اعطيك ال sachet تاعي. Monsieur, monsieur, je suis devant Vous êtes sur le le terrain, symbole sur le terrain de la marocain. Non, Vous êtes sur non, le c'est terrain. l'Algérie, Non, là. non, C'est non, c'est pas l'Algérie, l'Algérie, là. s'il vous plaît. Monsieur, Il y a c'est l'Algérie ici. Non, L'Algérie ici. S'il vous plaît, c'est le Maroc. Non, monsieur. Il y a un litige. Il y a un C'est une litige. propriété algérienne. Il y a un litige. C'est pas C'est une راكم باغي تبهدلوا، راكم باغي توسخوا الصورة تاع الجزائر في الخارج. هيا خلونا، لا لا لا، خلونا دوكا، هيا خلونا. بغيتوا تبهدلونا في الخارج؟ لا لا لا. بغيتوا تبهدلونا في الخارج؟ هيا خلونا بزاف، خلونا نحترمكم، خلونا نحترمكم. Je ne veux pas باللي توسخوا الصورة تاع الجزائر في الخارج. Est-ce que c'est clair؟ Est-ce que c'est clair, oui ou non? Eh ben, بصح C'est la souveraineté, c'est la souveraineté marocaine. Non, monsieur. Non, c'est la souveraineté هذه هذه دار تاع الرئيس الجزائري. Prouve-moi, prouve-moi vous que. J'ai les papiers. Ouais, vous, donne-moi les papiers, donne-moi vos papiers. Donne-moi les papiers J'ai les constitutionnels. papiers. Donne-moi les papiers. بسم الله. Donne-moi les papiers constitutionnels. J'ai les papiers. هيا. Donne-moi les papiers. هاي نعطي لك الكعب. اعطيني les papiers. هيا تفضل. بتتبهدلونا، بتحشموش على روحكم انتوما. لا. لازم تحترموا انتوما. رشيد لا. هيا هيا عينك تفعل، هيا عينك تفضل. شو رشيد؟ اتفضل، هيا عينك اتفضل. شو رشيد؟ اقلع روحك، هيا روح خلينا. Ça, c'est la propriété de la dame. بغيتوا تدخلوني الحبس دخلني، هيا. ما تدخلش الحبس، ما هيا. تدخلش. بسم الله. لا لا لا، شوفوا. لا، رشيد. بديتوا مليح، شوفوا. لا، رشيد. ما شاء الله بديتوا مليح، بصح دوكا بديتوا تستعمرونا. ها شوفوا راكم ديروا العجب هنايا، الجزائر درتوها الزبله حاشاكم. لا لا لا. لا ماشي انت، بارك الله فيك انت. بغيتوا ديروا الجزائر زبله وتبهدلوا بينا في الخارج، هذه مستحيل. هذه بديتوا مليح، دوكا خلونا نحترمكم، خلونا نحترمكم. رشيد. خلونا نحترمكم. شوف هي ما شاء الله. شوف، كاين قنوات بارك الله فيك دبلوماسية. انت. كاين قنوات دبلوماسية ما بين بشر. الجزائر، كاين قنوات دبلوماسية ما بين انا شوفوا شوفوا، الجزائر بغا يبهدلوا بالجزائر في العالم كامل، شوفوا. ال consulat. شوفوا، لا لا، انت ما شاء الله انت اللي الزام انت. شوفوا شوفوا، راهم باغيين يقولوا باللي الجزائريين فايحين. شوفوا شوفوا واش راهم باغيين يديروا، راهم باغيين يقولوا باللي الجزائريين فايحين. شوفوا راهم يوسخوا في الصورة تاع الجمهورية الجزائريه، شوفوا بعينكم، شوفوا. القنصليه واش هذا؟ شوفوا ولا لا؟ بصح هما على واش دخلوا هنا؟ ولكن ما يخليش. شوفوا شوفوا شوفوا، راهم يحوسوا يبهدلوا في الجزائر. رشيد خاصو. شوفوا بعينكم. رشيد خاصو. هذه الارض، شوفوا هذه الارض تاع الجزائر. لو كان هذه. هذه الارض تاع الجزائر. لا يا لا، c'est un Algérien، انا كمواطن جزائري ندافع على الجزائر. ولكن اللي conflit في voilà. العداله. شوفوا في la justice. هادو راهم يحوسوا يوسخوا في الجزائر. كان conflit. Monsieur, monsieur, انا شوف، je suis du Maroc. Vous n'êtes pas au territoire algérien. Vous êtes ici au Maroc. Là, je suis dans le territoire Vous algérien. nous respectez, s'il vous plaît. Oui, je vous respecte. اقلع التليفون، اقلع التليفون. شوف، نشكي بك، نشكي بك، نشكي بك. التليفون.